الأنسجة الرخوة اللي هي الحنك الرخوي واللهات، نتيجة التضيق يحدث اهتزاز. اهم، هذا الاهتزاز يولد الضجيج. اهم. اهتزاز النسيج الرخو، وغالبا اللهات ومنطقة الحنك الرخو، هذا الاهتزاز يولد الضجيج. اهم. طب الشخير دكتور يعني مثل ما بنعرف كمان للنوم مراحل، فيعني بأي مرحلة يحدث الشخير أثناء النوم؟ ها وهل يعني اللي عنده شخير قد يصل إلى نوم عميق مثلًا؟ هو غالبا الذي يعاني من الشخير لا يصل إلى النوم العميق. النوم العميق مرحلة الريم أو مرحلة نوم الحركات السريعة. اهم، غالبا المريض لا يصل إلى هذه الحالة. اهم، لذلك نرى مريض الشخير غالبا ما يعاني من الخمول والتعب ونقص الانتباه والتركيز أثناء النهار. اهم. ولذلك غالبا ما ي- آه، لا ينام المريض بشكل جيد، ويحدث الشخير في منطقة ما قبل النوم العميقة في ف مرحلة الشلو REM. اهم. دكتور سنكمل في حديثنا عن الشخير، لكن دعنا